شوربة ولا جاري ولا حريرة؟ واش طيبتوا اليوم؟ شوربة ولا جاري ولا حريرة؟ مع كل رمضان هذا هو السؤال اللي يتطرح بزاف عند الجزائريين، وهنا نتقسموا بين مناصري الشوربة، محبي الجاري ولا الحريرة. اللي يحبوا الشوربة في الغالب هما ناس الشرق، قسنطينة، سطيف وغيرها، وحتى في الوسط. والشوربة عندهم هي تان فيها أنواع، كاين ال vermicelle، شوربة الظفر ولا المرمز، وكل نوع عنده توابل خاصة به. أما عند ناس الغرب نلقاو الجاري والحريرة اللي مداوي مليح بالتوابل، وناس الصحراء تان عندهم شوربة خاصة بهم ويسموها حساء زومبو، ويطيب بخلطة توابل يسموها الختيم. وكامل هذو الأنواع ما يكملوا إلا بشوية دبشة ولا حشيش مع عصرة قارص. وانتوما واش تحبوا، شوربة ولا جاري ولا حريرة؟